السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله بحول الله نحاول نوريكم واحد الموقع من أحسن المواقع ديال سنة 2020 للربح من الإنترنت. وهذا الموقع هو كالتالي: أب فور ايفر. هذا أب فور ايفر كان واحد الموقع اللي كان من خلال ديالو كنقدروا نرفعوا صور لي زيماج، نقدروا نتيشارجيو من جوجل ايماج، اللي نحاول انهم يكونوا فورما كبيره، فورما اش دي، ريزولوشن ديالهم مزيانه. نعاودوا نرفعهم على هذا الموقع هذا، ومن خلال اي واحد كيتيشارجيهم نقدروا نربحوا عليهم اموال. المهم هذا هو الانترفاس ديال هذا الموقع ديالنا فور ايفر. المهم ملي كتدخل هنايا عندك دي بارامتر ديال دي كونت، دي زانفورماسيون دو بايمون. هنا تقدر تزيد من الحمايه دو فاكتور اوثنتيفيكيشن، ولكن بالنسبه لهذا الموقع هو موقع صادق وديجا الى سيكوريزي. لاش هاد العلامه اللي هنا الفوق الى ديجا سيكوريزي. بالنسبه لي مود دو بايمون، تحتي هنا لانفورماسيون دو بايمون. بون هنايا هذا الموقع باش جميل بزاف وعاد، هو انه كيدعم مجموعه ديال الوسائل ديال الدفع اللي اهم والاهم ديالها اللي هو الباي بال، اللي هو كيكون ديجا لي ديريكتومون لا بنك اللي انت كتشتغل عليها. ما كانش عندك ما كانش عندك الكونت باي بال مفعل مع لا بنك ديالك، تقدر تتعامل مع ان بنك الكترونيك باير، كاين بايفكت موني، كاين العملات الرقميه بحال البيتكوين، كاين بزاف ديال الوسائل ديال الدفع. هنا كيعطينا لو كونت ديالنا شحال الرصيد اللي ديال الارباح اللي وصلنا ليه. هنايا كيعطينا لي سباس اللي كيمشي من صفر حتى 120 جيجا بايت، يعني تقدر تشارجي فيه بزاف ديال لي زيماج، بزاف ديال لي فايل اللي تقدر انت تعمل عليهم وتربح من خلال ديالهم. بالنسبه للترافيك سي إيليميتي، سادير واخا يكون عندك دي مليون ديال لي فيزيتور فوزالي غاني د لارجون. هنايا كتقدر تربح حتى على الاحاله. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنشر المزيد ان شاء الله. المهم اذا دخلتي للموقع اللي الرابط ديالو اسفل الفيديو في صندوق الوصف، كيعطيك هذا الانترفاس اللي هي ديجا كتقدر تبدل فيها، كتدعم 3 ديال اللغات اللي هي لونغلي، فرونسي او العربيه. بالنسبه لنا حنايا، المهم الانسان على حسب الحاجه اللي كيرتاح ليها يقدر يخدم بها. انا كنديرها ديما فرونسي. بون فوزالي ديريكتومون سور سانسكريير. المهم ديما التسجيل سي تري سامبل. le nom d'utilisateur, le mot de passe doit être dépassé واحد 4 caractères. المهم كتعاودو هنايا لادريس ميل اللي تابعك لهاد السيت هذا. وهنايا كما قلت لكم ديك الساعه اللي كنت دير باي بال تقدر دير لادريس ايميل ديال لادريس ميل اللي كيدعم باي بال ولا لا ريفيرونس ديالك. سينو كتختار احد البنوك اللي هضرنا عليهم سابقا، كنت تتعامل معاه، كدير ديك الساعه الاي دي ديالك. دونك هنايا كتفوزالي كلشي ديما بانك فوزيت با ان روبو اي تي سانسكري. صافي اون فوا كتسجل كيعطيكم ديريكتومون هاد الواجهه هادي. هاد الواجهه ديك الساعه تقدروا نبداو العمل ديالنا. اون فا فار ان بتيت ديمونستراسيون رابيد باش ما يكونش هاد الفيديو طويل عليكم. المهم هنا عندي مون كونت، هنايا لي فيشي اللي ديجا شارجيتيهم سور لو سيت. هنايا نمشيو نيشان لي غاني د لارجون. بون فوا vous allez voir بان pour gagner de l'argent عندنا هنايا واحد 4 ديال لي كاتيجوري. هنايا كاين لي كاتيجوري ستادير الدول اللي كيشارجيو من عندنا دي فيشي. عندنا كاتيجوري 1 2 3 4. كاتيجوري 1 هما اليونايتد ستيتس ولا كندا، 2 هي استراليا، 3 السعوديه العربيه والامارات. لي زوطخ بيي دايرهم في كاتيجوري 4. هذا اش كيعني بان اي واحد تيشارجا ان فيشي من هذيك اللي حطيتيه هنايا وكان من احد هاد الدول، يعني من اليونايتد ستيتس ومن كندا، فوزالي غوسي ديريكتومون واحد 7 دولار على اي تيشارجمون كي كونسوا لو فيشي، سواء كان لو فيشي صغير ولا من 10 حتى 100 ميجا بايت،
سوا ديزون ديباسي 100 ميجا بايت. إلا كان مثلا من هاد الكاتيجوري 3 vous avez reçu que 4 dollars. إلا كان من les autres pays vous allez gagner 3 dollars pour chaque téléchargement. هنا نديرو كيفاش تيليشارجي لو فيشي ديالك sur le site. كنشوف هنا عندنا واحد ليكون ديال charger des fichiers. On va cliquer dessus. هنا أول حاجة خصنا ننتبهو ليها بأن لو سيت كيقول لنا هنايا لي انترلي دو شارجي دي فيشي بورنوغرافي، ستادير منقدرش أي فيشي اللي موكل بالحياة ولا هذا منقدرش نشارجيو هنايا اللي كيمس بالحياة ومشا والكونديسيون الثانية بأن مازال إذا كان الأورديناتور ديالك ولا الويندوز اللي نتا شغال عليه أكتيفي الأد بلوك، هذا اللي كيمنع الظهور ديال الإشهار في المواقع ديالك، هذا كديزاكتيفيه ديال الإشهار. من بعد كنمشي ديريكتومون شوازي لو فيشي. Mais avant ça, on va essayer de télécharger un fichier depuis Google Images. Coucher de soleil, par exemple. هنايا غنتابعو لواحد الحاجة هي غنمشيو مثلا للإيماج ونحاولو نعدلو لي باغامتر. بالنسبة لي جاني هنا مثلا باغامتر افونسي. هنايا نحاولو لأن الإيماج ديالنا تكون HD. بالنسبة لنا هنا نختارو supérieur à 1024 768. كيكونو مزيانين في لا ريزوليسيون ديالهم. هنايا تو لي كولور. هنايا بالدغوا ديزاج هادي ضروري هذا نحاولو نستافدو من هاد المسألة هادي. نحاولو ناخدو هاد لي كونت تالتة libre de droit d'usage ou de distribution y compris des fins commerciales. حيت هنا ضروري باش هاد الموقع انه يبقى شغال عندك وهذا ما يمكنش تمشي تاخذ شي صوره اللي ماشي ديالك ولا شي اللي عليها droit d'auteur ولا عليها كوبي رايت ولا الاقل ناخذ شي حاجه اللي فري شي حاجه اللي ليبر ديزاج. مثلا ناخذ شي صوره كيكونك بون ناخذ هذه نخي بلاد. Bon, je vais enregistrer sur mon PC, enregistrer l'image sous. Renommer l'image, حيت في البارامتر ديال الريشيرش الإنسان ملي يكون كيقلب على شي صورة في السيت ديال كوشي سولاي يعني راه غادي يكتب شي حاجة اللي باش تسهل عليه لا ريشيرش. دونك دابا هنا نحاولو نخليو هاد السمية هادي كوشي سولاي. ولا من الأحسن باش نستهدفو هنايا كما قلنا كندا ولا ليطازوني نحاولو هاد السمية ديال لاصور ديالنا ناخدوها بلونجلي. ناخدو كوشي سولير غادي نديرو 107 HT ولا فول HT انجستري. نختارو الصورة اللي تيشارجينا توتالور 107 HD. On va essayer أننا نحاول نكبرو لاطاي ديالها باستعمال أحد الوسائل مثلا نستعملو فيها فوتوشوب. حلينا فوتوشوب نقدر دابا نجلسو ديريكتومون لا فوتو ديالنا هنايا فوتوشوب نحاول نكبرو لاطاي ديالها. نجيو لنا إيماج طاي ديماج هنا نحاول نكبرو نعطيو مثلا الريزوليسيون تبع مثلا 150 نعطيو واحد شوية في البيكسيليزاسيون فوالا اوكي enregistré c'est sur la même photo. عاودنا لا ديمونسيون ديال لا فوتو ديالنا درنا لا سايز ديالها طلعنا 300 ميغا بيكسل في ريزوليسيون. on va essayer à nouveau. هكا ليماج ديالي كيكون تشارجات سيغ لو سيت وهكا بأي طريقة بهاد الطريقة أي واحد شارجا
تيشارجا هاد لا فوتو ديالي كنتخلص عليها. هنايا بالنسبة لي بروف دو بايمون سي فو فويي تري بيان هنايا حنا عندنا لا دات دو 26 جويي. Il y a beaucoup كاين بزاف ديال السحوبات على في نهار واحد، لأن لو سيت راه خدام مزيان. كاين الناس اللي مشاو جوسكا 5 دولار 10 دولار فيا فودافون. هذا بالنسبة للناس واقيلا ديال مصر، عمر علي برهان أنا. المهم ولا شتينا مزيان شوف كاين هنا أكثر من 1670 باج دو بايمون. ديجا إلي إنورم، ديجا إلي أبوبخي 38 ألف واحد qui sont déjà payés. Le montant global du paiement est de 93 dollars. Donc c'est un site assez puissant. نتمنى أنكم تستغلوه وتخدموا عليه مزيان، والله يوفق الجميع. السلام عليكم. متنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالكم كومون كيفاش. مرحبا بكم.